شوفوا يا شعب تونس، انتم ما تحبوش لي زوموسيكسيال حتى طرف. فهمت كيفاش ولا بون؟ ما فهمتش ساعات تبانوا لي تحبوهم لانهم موجودين في وسطكم، مش قاعدين تسبوا فيهم. برشا في الحوم تلقاهم موجود في حومه شعبيه، في ما عرفش في اقوى حومه شعبيه تلقاهم موجود، يعرفوا هوموسيكسيال، يعرفوا وسو كومبورت كوم اون فام وفازاتهم يكلموا حد. ومن جهه اخرى وقت اللي تحكيوا عليهم في الميديا ولا في الفيسبوك، اللطف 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 اللطف، استغفر الله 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 استغفر. فهمت كيفاه ولا؟ انتم يصيركم واحد كافر كيفي انا يجي فيقكم على رب رواحكم. تعرف علاش؟ ولا كنتم شعب منافق، انتم شعب منافق. فهمت كيفاه ولا؟ تو من جهه انت تقول يا اللطف اللطف اللطف، الطفله ذي شوف كيفاش متدينه وما نعرف شنو في بار وهي بالحجاب وحاطه في يديها كعبه البير وتشرب فيه. اللطف اللطف اللطف، تقول انت لطف الزبد. تو انت مهبط تصويرتها باش تقول لطف، باش بعد العباد الاخرين اللي تحتك يقولوا لطف. باهي صباحني انت تو كان تجيك طفله متدينه ذاك اللي شاده كعبه بير وتقول لك يجي نعمل واحد، تعمل مع واحد ولا ما تعملش؟ كي تجي تعمل مع واحد ما يهمكش فيه انت، من بعد تسميها بها تسميها عليه، ما يهمكش، مش موضوع هذا. اما انت كذا شوفوا شعب تونس، انتم اصلا حتى الناس يحبوا بعضهم ولا يبوسوا بعضهم في الشارع، ديجا فانت ما فهمتوهوش الموضوع هذا. فما بالك انتم مش تفهموا حب بين امراه وامراه ولا رجل ورجل، ما تفهموش. حب هذاك هو راهو كي تولد راهو اقوى منه شيء. تولد معناها عنده لونفي انفير لي فام، انفي انفير لي زوم. او انا مثلا خاطرني راجل بون تولدت دي فاسون انفي انفير لي فام. تافو انا تعرف كان جيت، تعرف اني كان جيت ميكون مش نعمل، راني اعلنت، راني ورطتكم. لان اول حاجه ساعه فهمتي انا ما نحشمش، فهمتي انا لساني طول قدك. فهمت كيفاش ولا؟ وزيد انتم عندكم معناها منظومه حقوق الانسان ماهيش موجوده معدومه. واصلا انتم حتى الكروز نتاعكم اللي يدافعوا عليكم خايفين اللي يقولوا فيكم كلمه باهيه، ما ينجموش اللي قالوا فيكم كلام باهي فتي ناكلوا رب. فهمت كيفاش ولا؟ وديجا انتم معناها وما نلومش عليهم برشا، بون نلوم عليهم شويه خاطر الجبن مش باهي، مي ديزون على الاقل في الخفاء في السر وفي العلن قاعدين يقولوا كلام باهي من باب الانسانيه. شوفوا الشعب تونس راهو هذه عندنا فرصه. راهو احنا كانت قارونه بالجزائر والمغرب وكذا ما صارتش ليفينمون نتاع اللي هو ذاك 17 ماي، صارت في الريوت حضرت فيها انا وقت ايفينمون كيما هكا. في المغرب ما يصيرش، في الجزائر ما يصيرش في حتى دوله عربيه. صار في تونس بوتيتر يصير في لبنان الله اعلم. مي بون اللي يجيكم تفهموا حاجه انه هذه حاجه باهيه، انه احنا في المجتمعات نتاعنا اوني كابابل ديسكوتي سي جون دو تروك. اما انتوما يا بوليس شوفوا هذا تو انا في الفولي الثاني باش نخاطب البوليسي باش نتبول عليهم. راه انتوما عندكم بوليس شي يفيق بواحد هوموسيكسويل، شي يعمل البوليس؟ يهزوا يعملوا فحص شرجي. كيفاش فحص شرجي هذا؟ يهزوا معاه طبيب رئيس المركز ومعاه طبيب، الاخر يقول له طبس زيد طبس زيد طبس زيد طبس زيد طبس زيد طبس زيد طبس، بعد يسجد بالحق مش نكوح على دين الاسلام، يسجد. فهمت كيفاه ولا؟ بعد يدخل فيه الصباع الاول وهو يبدا يتوشع، بعد يزيد يشوف يدخل فيه 2 صوابع، بعد يدخل فيه 3 صوابع بالكواندوات. فهمت كيفاه ولا؟ ورئيس المركز يتفرج في ترمه الطفل ويلزم يثبت ان البوليس دخل صبع في ترمته. انا نسال سؤال هنا لرئيس المركز هذاك، بجاه ربك انت، بجاه الرب نتاع محمد نتاع الاسلام، بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم والصحابه والخلفاء الراشدين اللي بعده ومعاهم السيده عائشه، انت كيفاش تنجم تاكل ربها الماكله؟ انت فاهمني؟ انت كيفاش تاكلها الماكله وانت شفت منظر كيما هذاك؟ شفت انسان يتعذب ويتوجه ويتهان كرامته بالطريقه هذيك، اون بليس ساجد، معناها ساجد والاخر مفقص والاخر قاعد يدخل في صوابعه. يا ودي ما شريتهم يبون يا ودي كدا. شوفي يا بوليس، يا بوليس تاع الزبد، راك انت باش تورط روحك في قضايا منيكه ياسر. راهو مره تروحك مع جماعه يبوسوا في بعضهم، ومره تروحك مع هوموسيكسيال، وكل مره تروحك في مصيبه. يا ودي اجبد روحك في المواضيع هذه، يرحم والديك، ما يهمكش في الحكايات اللي كيما هكا. كي تلقى واحد ميبون قول له اذهبوا فانتم الطلقاء كما قال عليني بالمحمد صلى الله عليه وسلم تاعك انت. يا ودي يرحم والديك، لانك انت راك باش يورطوك توريت هما بعد كتناك انت يقول لك البوليس هو السبب، وانتم من بعد تولوا تدوروه. علاش هو الجزيري شدوه مع التونسيه؟ يا اخي البوليس كبش فيه خاطر هو يبوس فيه، لا خاطر طايش عليه رب الباسبور، ما طايش عليه باسبور. انتم البوليسيه كيف تنشروا؟ انتم من اول الدنيا معاد بن عليه تنشروا في الاشاعات، شباب الخبز غلات درا شنو كذا، الخبز غلات ولا خاطر طايشوا فيه. البوليسيه هم اول ناس يبداو الاشاعه ويبقوا يتبعوا فيه، هم يلانسيوه في المجتمع، بعد يرجعوا يشوفوا الصدى نتاعها شنو سيدك زكتمون مشوز. انتم كي تروحوا تعملوا كاكا وحلتوا مرفات مع المراه اللي ضربتوها وصبرتوها، خاطرتم ضربتوها وصبرتوا معناها صورتوها عملتوا زكتمون مشوز. انتم vous êtes en train de répéter exactement la même chose. انتم يزيكم تجدوا رواحكم المواضيع هذه. راهو كيبدا عندك قانون منايق ماذا بيك ما عادش تطبق، لانك انت كي تطبق تورط روحك انت قدام مجتمع تونس ومجتمع الدولي. راك ما تخممش في روحك هنا يا ودي، خمم روحك لبرا. راك لبرا راك معناها راك فضحتونا. كل مره مصيبه صايره في تونس والاذاعات كلها تحكي، فرونس 24 وبي بي سي عربيه وبي بي سي وورد ودي دبليو ودرا شنو كذا، كلها تحكي علينا احنا في المانيا في فرنسا كذا. علاش؟ اش عملنا لكم احنا؟ ها مره زبوس بعضهم. وسفير فرنسا المره فاتت مشى يتدخل،
سفير فرنسا ريتو عنده زب اقوى من زب محمد. ريتو زب سفير فرنسا في تونس بين شعب تونس الكل، وزبه هو اقوى من زب محمد. ريتو النهضه نتاعكم سكتت لان ما لقيتش روحها مع جماعه حقوق الرب حقوق الانسان، فهمتوا طول ليه؟ انتم ما لقيتوهاش معنا ذاك شوكه النهضه تكسرت، يفهم روحك انت يا بوليس ندخلك انت، فض مشاكلك يا ولدي. انت اصلا مشاكلك مش محلوله، انت عملت قانون جزر اعتداء على الامنيين، معناها واحد كي يجي يقول له هل تعطيني بطاقه تعريف، نقول له انا تفضل هاي بطاقه تعريف نتاعي، القانون يقول انه يثبت من الهويه نتاعي وانا واقف ياخذ عندي بطاقه تعريف يشوفها، بعد اوتوماتيكمون راجع حل ما يخليهاش عندي. كي نجي نقول له يا بوليس راه مش من حقك تخلي عندك الهويه نتاعي، لازمك ترجع حالي بعد ما تثبت منها وتاخذ المعطيات والارقام وغيره وترجع حالي، ومن بعد تحب تقبض عليها وهو يقبض عليها، اما راهي الهويه ترجع. كي تقول له كلام كيما هكا ايش يقول حسب القانون الجديد؟ يقول اللي تسمى عسيان معناها امر نتاع واحنا فهمتي قوه حامل سلاح ولا مزمر، هذا في القانون الجديد مشروع القانون نتاع الزجاج الامنيين. نولي انا معناها فهمتي نسمى متهم، فهمت؟ اوتوماتيكمون بوليس هذاك كي يكتب عليه بالكرتوش عنده الحق كامل، فهمت كيفاش؟ ولا دونك انتم هنا عندكم قانون منيك، قانون يضحك، قانون ما يجي حد شيء، كيفاش تحبوا عباد كيفين يمتثلوا القوانين اللي كيما هكا؟ شوفوا انتم مثلا تشدوا زوج من الناس يعملوا فيلم بورنو ونمشي انا نعمل فيلم بورنو، تشدوا زوج من الناس يبوسوا بعضهم ونمشي انا نبوسوا بعضهم، تشدوا زوج من الناس مثلا يعملوا في واحد يحبوا بعضهم بون يعملوا الفون لامور، انا جو في فيغ لامور، انا نعمل في الحاجات اللي هي الحاكم التونسي معناها هو منحها على العباد، انا قاعد نعمل فيها مش محبه فيها، راه اكثريه عصيانا لاوامركم، وفي نفس الوقت محبه للبشر انا قاعد نعمل في الشيء هذا. شنو باش تعمل المره الجايه انت باش تشدوا الزرجير نايك وتحطهم في الحبس؟ انا ما نعملهاش بون خاطر جي با اونفي معناها دي دافوار دي ريلاسيون سيكسويل افيك دي زوم، مي انا باش نمشي كيما بوست عروسه مرفات ذاك الطفله باش نمشي نبوس عروسه طفل في البوتيك نتاع الحوايج، نشد هاك العروسه الطفل نمشي نبوسو هكا كذا ونهبطها مهبول انا راه، لانكم انتم لازمكم تفهموا ان الموضوع هذا راهو ما يجيش، افهموا اللي راهو الدنيا تطورت وراهي هذه القوانين من الحصول الحجريه وراهي ما عادش تاكل وراهو كل انسان حر في داره. هو يا اخي ربكم انتم، يا اخي انتم فما رب تاع تونس، هو فما الرب نتاع تونس، الرب نتاع تونس نتاعكم اللي يحكم باسم الله في رب تونس اللي هو راشد الخراع. شوفوا هذاك تعرف كي جاء مايكل مور سالو قال له شنو رايك في المبنى؟ قال لهم هذوكم راهو فهمتني ما دام هذا الشيء يحصل في البيوت فلا دخل للدوله فيه، والدوله يجب ان لا ان تمتنع عن الدخول الى البيوت بلا اذن، اللهم في حالات قصوى كما الارهاب والقتل وكذا. لكن يعني انت تجيب بشر في بيته قاعد يعمل في حاجات في داره في منزله فان الدوله ما تتدخلش فيه، لكن اذا كان يولي مثلا مظهر عام في الشارع وكذا يكون عباد نايم بعضهم كذا بون سيني با اكسبتابل معناها فهمتي، اما قال يبوسوا بعضهم بون ما اديسكوتي مش مشكل، اما هو قال اذا كان يولي مظهر في الشارع فانه المظهر هذاك يلزم ما يصيرش لانه هو يهدد المجتمع والاطفال وكذا كذا. اخويا نمشوا في الاتجاه هذا من غير الكلام هذا فيه وعليه، لكن هو زبي هو الرب نتاع تونس الله نتاع تونس قال لكم الكلام هذا. يا اخي تفهموا اكثر من الله نتاع تونس، تيخو مش هذاك يحكم باسم ربي، هو مش هذاك هو نبي بعد نبي محمد صلى الله عليه وسلم، انتم ما اسمعوا كلامه زاد راه البوليسيه نتاع الرب، انتم شكون يحكم في ربكم انتم معناها انتم اخوان جايه اكثر من اخوان جايه. يفهموا رواحكم ولات يفهموا رواحكم، يلزم بشر يبول عليكم انتم، فهمتوا كيفاش ولا؟ تعرف اسمع والله تعرف انا تركب لي ساعه نقول واحد فيكم كي يحب يتشمت في انا وجد المحويش ومدراك ولد تيجاني اللي هو راجل، فهمت كيفاه؟ وانا راجل كيفه فهمت ونحب النساء وكذا، جو مثلا نقولوا خلينا نشوفوه ما يطلعش ميبون تفرضي علي انا فهمت، ما يطلعش انا ميبون. تعرف انا ايش نعمل؟ اقسم بالله ما فماش ما اسهل منها، انا رانا نمتثل اوامر الدوله حتى لو كان من الدوله كبوله ومنيكه ويقولوا لي فقص باش يجي لانه انت حسب ما فهمت انا بوليسيه ورئيس المركز يموت على الترم، لانه هو يحب يشوف ترم العباد ذاك يهز في المبنى باش يشوف ترمهم، ما فماش تفسير اخر الزبي، ما شد في رب وانت عشد فيه لانه هو ميبون، ما تشدوش يا ولدي مو انت بوليس ما تشدوش، باهي انت معناتها تحب تشوف ترمتي انا، معناها انت 50% ميبون 50% كبول، ما فماش حل اخر، يا انت شميتي ثلاثه مع عذاب الناس يا اما انت ميبون تحب تشوف ترم الرجال، ما عجبتكش مرتك اللي ماخذها انت، ماكش منايك انت، راهو الميبون في قانون الحومه راهو الميبون هو اللي ينيك ويتناك الزوز، دونك انت بوليس ميبون لانك انت تمشي في تعمل تسخير ورئيس مركز واقف ويشوف في الترمه نتاع البشر قاعد تتناك، عندي انا هذا رئيس مركز ميبون، عندكمش رب تفسير اخر، بالك جبت حاجه من عندي مش هذا تفسير نتاع الحوم اللي ينيك ويتناك الزوز المبنى ميبون انت، ما دامك تحب تشوف ترمه الراجل، باهي تعملوا لي انا ربكم فحص الشر، تاش نعمل ربكم انا نفقص، انا ريت انا مفقص وطبيب اللي يدخل في الصوابع هكا كذا يلقاني بعد امريكاني انا بعد جوي به ما عندي حد شيء، نخرج لكم ونعمل لكم اكبر فضيحه في تاريخ تونس. تعرف شنو هو ربكم انتم؟ نعمل لكم اكبر فضيحه في تاريخ تونس، علاش؟ لاني انا
يا ودي انا ما مديا اجنبيه ولا مديا خرويه وانا يا ودي بارتو. تعرف شنو بارتو؟ لانكم انتم يلزم بشر يوقفكم عند حدكم باش تفهموا انه هذايا ني با اكسبتابل. شنو هو الطبوات بتاعكم من مزرت الوبنه؟ هاني حكيت في ربها ينيك ربكم انتم كل يوم موضوعكم من هكا اللي انت تربى يسكم بشر مجنون ما يعدلش خلاص كيفي انا منيك في مخه باش انتم تفهموا رواحكم لانكم انتم كمش تقعدوا مواصلين في النهج هذايا باش نكون بالرسم. دونك انا هنا باش نعطيكم تعريف جديد ديفونيسيون مادام انا لابس كيما الاختصاصي وزبي اختصاصي انا الزبي نورمال تعدوني في التلفز انتم كلكم يحشوا فيا جوج مع التلفز اختصاصي في حتى شيء لا الاستراتيجيه لا الزبي برا راه النيفو نتاعو كولتوريال تلقاه صفر فهمتي النخبه نتاع الزبي. شوفوا مادام انا اختصاصي لابس لكم اختصاصي تو تعرفش نعمل ربكم انا تو شوفوا انتم التعريف الجديد تاع الوبنه هو كل بشر في تونس عنده دير رب كلمه ما قالش ربها وكل بشر في تونس خواف وجبان وما يعبرش على رايه وما يعبرش على حريه تعبيره. هذاك عنده سلاح اسمه حريه التعبير باش يقول اي راني نتوجع راهو البوليس قاعد يشوف فيا كيفاش تتناك من قبل الطبيب وانت يا طبيب بتاع الايثيقه بتاع زبور امك انت كان جيت ربك راجل الايثيقه تاع تستعمل ربها في الحاجات اللي تساعدكم والحاجات اللي تساعدكمش ليه ايثيقيا ربك انت بتاع رب الطب كي تدخل صبعك في ترمة تمريض اسكو هذا اكسبتابل ايثيقمون ينعدي ربك ودير رب الايثيقه نتاع الطب ماهوش اكسبتابل. دونك انا نرى انك طبيب ميبون زاد انت طبيب ميبون والطب انت حاره مهنه الطب يا جمعيه الطب نتاع الزبي ولا عماده الاطباء نتاع الزبي شنو رايكم في الطبيب هذا اللي يدخل صبعه في مريض؟ شنو رايكم فيه؟ اسكو هذايا مقبول حسب القوانين الدوليه نتاع رب الطب؟ معناها انتم هو ساكتين على الجرائم اللي ضد الانسانيه كيما هكا. انا نتهم عماده الاطباء في تونس بممارسه الجرائم ضد الانسانيه ونتهم بها في المحافل الدوليه زاد لانكم انتم تشاركوا في الجريمه اللي كيما هكا تنتهكوا حرمه البشر والطبيب نورمال يمتنع الشيء ذا. ربك انت طبيب ربك تشمل طبيب معناها ربك تمشي المانيا هاجروا ربكم كلكم المانيا فسخوا الكونتراتوات مع الدوله ما عادش تخدموا معاهم الامور كيما هكا ومشيوا يخدموها في بقاخر خلي يجيبوا ربهم طب الصين يخدموا حكايه لكم هكا شو ندخلكم انتم باش احنا نشدوا جماعه الصين يكونوا مربى فهمت تو ليه؟ اما انت قاعد تشارك في جريمه كيما هكا ضد شعب تونس يا طبيب هنا دير ربك ودير رب الطب اللي هما عاجبهم الاسلام تاع تونس ولابسين حجاب انتم كيفاش كسروا العظام لحم فسروا لي ترى كيفاش كسروا العظام لحم فسروا لي كيفاش ولدناه من ظهورنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال لك ولدناه من ظهورنا معناها من غير كراس الكراس ما عندهم حتى دخل في الاسلام في جبال صغر المضغه هيك امراه طيح تشوف مضغه قال لك هذيك المضغه فسرونا كيفاش معناها المراحل نتاع كسروا العظام لحمه ودرا شنو فسروني كيفاش هذه مش هذا عجز علمي انتم يا الطب نتاع تونس الدواوي بالحبه السوداء الدواوي بول البعير الدواوي باش الدواوي ربكم الدواوي بالطب النبوي الدواوي بالحجامه هكا يشلطوا في الظهر يمصوا منه الدم الدواوي بهذوكم الدواوي بالقران الدواوي بالفاتحه الفاتحه هي الفاتحه ولكن اين عمر باش الدواوي وانتم الطب مبنى زاد هاو تعريف الوبن انا عندنا طبيب ميبون ساكت على الاسلام وعاجبه ويتفرج فيه وما حبش يقول كلمه تحقيق يجي واحد مهبول كيف انا ما عنده حتى اختصاص واصلا الكلام قاعد يقول فيه انا مش نفهم اصلا هو كويس اجي وقاعد نوعي فيك انت يا طبيب اللي قاري يدير رب 8 سنين بعد الباك انا قاري عامين برك بعد الباك نوري فيك انت شنو تعمل مش ما تعملش لانك انت طبيب ميبون فهمت ولا ما فهمتش هذا هو التعريف الحقيقي بتاع الوبن. وانتم شعب تونس المصطلحات نتاعكم باش نصلح لكم ربها وانتم راكم تحبوا دير رب المظاهر والفشخره الفارغه لبست لكم رب كوستيم باش تصدقوا ربي لانكم دير ربكم ما تفهموا كان بشر يبدا لابس رب كوستيم فهمتني باش انتم تفهموا اللي هو دير ربك عنده دير رب مصداقيه نيك ربكم ورب المصداقيه نتاعكم ورب الدوله نتاعكم ورب اي بشر في الدنيا هذه يحب يحكم قانون ما عندوش رب انسانيه كيما هكا انا ريتش نعمل بايل عليه ودخلوا لي فيه ثلاثه من بعض